البداية من التطورات في جنوبي لبنان، حيث أنذر الجيش الإسرائيلي سكان 15 بلدة في جنوب لبنان بالإخلاء. وحذر الجيش سكان هذه المناطق من التوجه جنوبا، مشيرا إلى أن أي تحرك نحو الجنوب قد يشكل خطرا على حياتهم. وأضاف أن على سكان هذه البلدات التوجه إلى شمال النهر الأول وإخلاء منازلهم فورا. كما وجه الجيش الإسرائيلي إنذارا لسكان مناطق برج البراجنة وحدث بيروت والشياح في الضاحية الجنوبية في بيروت بالإخلاء بسبب تواجدهم بالقرب من منشآت تابعة لحزب الله. وفي الجنوب اللبناني مشاهدينا، أفادت مراسلة العربية بوقوع اشتباكات عنيفة بين الجيش الإسرائيلي وعناصر حزب الله في العديد من البلدات الحدودية، خصوصا لخيام والجبين، وهي البلدات التي يحاول الجيش الإسرائيلي التوغل فيها. في المقابل، أعلن حزب الله عن تنفيذ 27 عملية عسكرية خلال الساعات الأخيرة، من بينها استهداف القوات الإسرائيلية المتقدمة على الأطراف الشرقية لبلدة شمع جنوب لبنان بالأسلحة الرشاشة والقذائف الصاروخية. ضربة ضربة ضربة